الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، وصلنا قول الإمام الطحاوي رحمه الله تبارك وتعالى: لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام. لم يزل الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى ببيان صفات الله تبارك وتعالى، فبين أن صفة من صفات الله تبارك وتعالى لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام. ذكر هنا كلمتين: الأوهام والأفهام. الأوهام، كلمة الأوهام جمع وهم، والأفهام جمع فهم. معنى الوهم هو فكر فاسد، وأما معنى الفهم هو فكر مستقيم صحيح سليم. التوضيح من هذا الكلام: لن يتمكن الإنسان بفكره الفاسد بالاتصال بالله تبارك وتعالى، وأما بفكره السديد، بفكره السليم، بفكره المستقيم، يتمكن من التوصل إلى ذاته تبارك وتعالى، ولكنه لا يستطيع الإحاطة بذاته تبارك وتعالى علما.